أصدقائي وصديقاتي في كل مكان، أهلا وسهلا بيكم معانا وفقرتكم المحببة دايما أسماء الأولاد والبنات ومعانيها. النهاردة معاد حلقتنا مع أسماء البنات اللي بتبدأ بحرف الشين، وبيقدم الفقرة ديت هيرمينا ثروت. شيري اسم منتشر ويعني المرأة المدللة ذات الحسن. شامة وهي المرأة التي تمتلك علامة مميزة في جسمها. شروق ويعني ظهور الشمس من مشرقها وسطوع ضوءها وشروقها على الأرض. شذا وهي الرائحة الجذابة الذكية والطيبة. شيرين وهي المرأة فائقة الجمال والجاذبية. شادية وهي المرأة التي تتمتع بالصوت الجميل والتي تغني وتشدو بالأناشيد. شيماء وهي الفتاة التي يوجد في جسدها شامة تزيد من جمالها. شيم ومعناه الخصال والصفات، وتعني أيضا الفطرة والغريزة. شادن وهو مولود الظبي أو الغزال الصغير. شدوى وهي الفتاة التي تتميز بعذوبة صوتها وقدرتها على الغناء. شمى وهي المرأة عالية المكانة ورفيعة المقام وعظيمة الشأن. شدا وهو الغناء بصوت جميل مع الترنيم والتغني والمد في الأصوات. شغف وهو الشوق واللهفة والولع بشيء ما والاهتمام الشديد به. شارقة وهو السطوع والإضاءة. شموخ وهي المرأة ذات النسب الرفيع والعالية المقام والتي تتميز بالإباء والاعتزاز بنفسها. شدن وهو اسم شجرة جميلة تتميز بفروعها الخضراء التي يزينها أو تزينها الورود البيضاء. شكراً وهو شكر والحمد والثناء، وتعني أيضا المرأة المهذبة واللبقة والتي تشكر من حولها. شفيعة وهي المرأة التي تمتلك الشفاعة والتي تعيل غيرها في أمورهم. شاهرة وهي المرأة الجادة والواضحة والصريحة. شمس وهذا الاسم يرمز للشمس التي تمد الأرض بالنور والدفء. شفاء وهي المرأة الجميلة التي تتمتع بدقة ملامحها. شمائل وهي الفتاة التي تتمتع بالطباع الجيدة وكرم الأخلاق وحسن الخلق. شهبار اسم تركي معناه الملاك الجميل. شهرزاد اسم فارسي معناه الأميرة. شادن اسم كردي معناه الفرحة والسعادة والسرور. شرفان اسم تركي معناه المرأة الشجاعة والتي تقاتل. شانتال اسم فرنسي ومعناه الأرض الصلبة التي تتكون من الصخور، ويعني أيضا المرأة العنيدة القوية. شاندا اسم هندي معناه القمر. شيراز اسم فارسي وهو اللبن المصفى أو اللبن الرائب والذي يتم استخراج ماءه، وهو أيضا سلالة من القطط. شرمين ويعني المرأة الخجولة والشريفة والمتمسكة بعفتها. شهيكار اسم أصل فارسي ولكن النطق تركي، وهي المرأة العالمة
المتفوقة والنجيبة والمتفوقة في مجال العمل. سليبة اسم تركي معناه المرأة الظريفة والحسناء. شهندة اسم فارسي معناه المرأة الأمينة التي تتميز بالتقوى والورع. شارلوت اسم إنجليزي ويعني الفتاة القوية والصغيرة والماهرة التي تمتلك القدرة على السيطرة والقيادة. شاهي وهي المرأة المحبة والتي ترغب في الشيء، ويعني أيضا المرأة التي تتميز بقوة النظر. شرويت اسم تركي ومعناه وردة البنفسج، ويعني أيضا المرأة القوية والتي تتمتع بشخصية متفتحة.